من بالله ماني نلوم في اللي صنعوا هذاك ما حلبت يده مسكين. ايه، في اللي مد ال budget، وفي اللي جابو، في اللي حطو، في اللي سنيا عليه، في اللي دشنو. قال لك دشنو عطي الوالي تاع باتنا، هذا الوالي تاع باطنا. هذا والله غير استهزاء، هذا راه استهزاء اقسم بالله. هناك هكذاكم تستهزئوا بالشعب الجزائري مسكين. ما نهدرش الهضرة هذه، والله غشاتي نهضرها، والله غير استهزاء هذا. اقوى دولة في المنطقة ام قبعات الصيد المشم. ايش فيهم داير على بالك بلي بان غوريلا، غوريلا برا الصيد. والله غير غوريلا برا الصيد. حاب نعلق عليه بزاف هذا. ها والله ما سمعتك، وش بيه؟ قسما بالله ماني.